عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 902، ونحن طبعا في موضوع الجذور التاريخية للحديث الهرس اللي بيقول: من رأى منكم منكرا فليغيره. والحلقة دي بعنوان اضطهاد المأمون والمعتصم والواثق للفقهاء أصحاب الحديث في موضوع خلق القرآن. الفقهاء المتعصبون لم يكونوا سعيدين بالسماحة التي يبديها المعتصم لأهل الكتاب، ولم يكونوا سعيدين بتقريب الخليفة المأمون للعلماء. طبعا يعني أولئك الفقهاء كانوا جهلة، وكانوا يسرون جهلهم بأنهم يعني آراؤهم يسندونها إلى النبي عبر عنعنات وإسناد كاذب، عشان لكي يعطوا لآرائهم الهزيلة قدسية، لأن النبي اللي قال كده مش احنا. طبعا لما يكونوا ايضا سعيدين بالاتجاه العقلي للمعتزله وقرب المعتزله من الخليفه المأمون والخليفه المعتصم والخليفه الواثق. ف يعني كانت هناك بقى كراهيه متبادله على فكره. طبعا فرق كبير قوي بين منهج العلماء الحقيقيين بقى، اللي علماء الطب والهندسه والرياضيات، دول ناس شغالين وناس بقى يعني إليت، يعني ناس يعني في مكانة عالية ومتفرغين للبحث، وتحوطهم الدولة العباسية كذا. التانيين كانوا ناس عوام، ومجرد ان واحد منهم يقول كذا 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 يلتف عليه العوام. فرق بقى بين جهل العوام وبين الناس المحترمة الحقيقية، العلماء الحقيقيين. جت الصدام بين المأمون وبين الفقهاء بتوع الحديث دول في موضوع خلق القرآن. هو الجماعة المعتزلة بيقولوا أن القرآن مخلوق، والجماعة الفقهاء والمحدثين يقول لك لا مش مخلوق. فالمأمون ده كان رأيه أن القرآن مخلوق، لأنه ماشي مع المعتزلة في هذا. وهو كان طبعا المأمون رجل مثقف، لكن كونه مثقفا لا يعني أنه يعني رجل خليفة وصاحب أمر ونهي، ويستنكف أن يخالفه بعض أتباعه. البعض أتباعه دول اللي هم الجماعة الفقهاء. الجماعة الفقهاء دول لهم تراث يعرفونه، هم الذين يعني أسلافهم هم الذين أيدوا الدولة العباسية بصناعة الأحاديث. إذن هم يطمعون في أن يكون لهم يعني مكانة، لأن هم قبل كده ياما كذبوا على النبي في أحاديث عشان خاطر الدولة العباسية. فيجي بقى المأمون بقى وبعدين يعني يتجنبهم ويقرب إليه العلماء الحقيقيين والمعتزلة. دي حاجة طبعا كانت صعبة جدا عليهم. ومع هذا المأمون كان يعني كان يحاول أن يتقرب للفقهاء المحدثين مع علمه بجهلهم وفساد منهجهم، وعلمه أيضا بنقائصهم، وربما أراد أن ينهض بهم ثقافيا ليكونوا كالمعتزلة في العلم الديني بالنظر والعقل، وليس مجرد حبك أحاديث وحفظ متون وأسانيد. لكن يعني يحكى عنه أنه كان يشرح لضيوف الفوائد الطبية لعشرات أطباء في استضافته لهم. والمأمون هو الخليفة الوحيد الذي خصص يوم الثلاثاء في قصره لمقابلة الفقهاء والمناظرة في الفقه، حسب ما يروي المسعودي في مروج الذهب الجزء الثاني من 340. يعني كان هو الخليفة الوحيد اللي يقعد رجل مثقف ويعقد مجلس للجماعة الفقهاء دول، ويقعد يناظر فيهم، وطبعا يكتشف الجهل بتاعهم، وينسب لهم المواد الحافلة بالطعام والحجرات الوثيرة والعطور الغالية، ثم يناظرهم كأحدهم بلا تجبر. وبعدين كان قادرا على ان يفوز، لانه طبعا ذكي ولانه هو رجل فاهم. ودكم بقى الفقهاء دول شويه حمير، لا مؤاخذه، يعني احنا لا نسبهم، ولكن هم يعني باكاذيبهم يعني الحمير احسن منهم. في الاخر بقى لما المأمون في نهايه حكمه اظهر حكايه خلق القرآن، ودعا يعني في مناظرته مع الفقهاء ان هم يعني يناقشوا الموضوع. ناقشوا الموضوع طبعا، مش عارفوا يقولوا اي كلام، وصمموا على رايهم. فبقى اثاروا فيه نعرة الاستكبار، ازاي بقى شويه جهله مش يقتنعوا بهذا الراي الى اخره.
فمن سنة من 212 استمر رفضهم لدعوة المأمون في الاستجابة له في أن القرآن مخلوق 6 أعوام. وطبعا الرفض هنا بقى في أمر ديني لا يحتمل التوسط، إما أن تقول أن القرآن مخلوق، إما تقول أنه غير مخلوق. فبالتالي إما تتبع الخليفة يقول لك أن هو القرآن مخلوق، إما تبقى ضد الخليفة. فالخليفة بقى استعمل سلطته وبعث كتاب بقى، هو كان في الرقة في سنة 218، في كتاب غاضب جدا، و كتب لأخيه الولي العهد الخليفة المعتصم أن يجادل الناس ديت. طبعا كلهم طبعا خافوا ما عدا 3، كان من ضمنهم 3 كان أحمد بن حنبل، وواحد اسمه محمد بن نوح، ومحمد بن سعد اللي هو المؤرخ صاحب الطبقات الكبرى كاتب الواقدي. في النهاية صمد أحمد بن حنبل ورفض أن ينصاع لأمر الخليفة. وبعد كده كان جه بقى الأستاذ المأمون مات وتولى المعتصم، واستمر في موضوع خلق القرآن وإجبار أحمد بن حنبل. فرفض أحمد بن حنبل فجلده المعتصم 80 صوتا، وقيل 36 صوتا. وبعد أمر المعتصم بتسليمه حيا لعمه، وأشهده على أنه معافى صحيح الأعضاء، صحيح الأعضاء. ناحية ابن حنبل صنعت له شهرة لا يستحقها. كان العوام بقى محتاجين إلى اسم يجتمعون حوله، فوجدوا اسم أحمد بن حنبل، واعتبروا أنه هو يعني ضرب، مع أن يعني حكاية الضرب والقتل كانت سائدة. لكن بقى لما يكون في واحد له أتباع كثيرين أو أتباع ناقمين، والناس دول بقى متخصصين بقى في نشر الأحاديث والفتاوى والكلام ده، ويريدون يعني لافتة يجتمعون حولها، فكانت اللافتة المناسبة وأحمد بن حنبل. مع أن أحمد بن حنبل لم يكن يعني فقيها بارعا ولم يكن محدثا بارعا، وكان إنسان متوسط الذكاء جدا. لكن بقى الظروف السياسية هي التي خلقت هالة أحمد بن حنبل، وطبعا تعاملت عنده بقى منامات وكرامات وآخره. يكفي ما قاله ابن الجوزي الحنبلي في القرن السادس الهجري في كتاب مناقب أحمد بن حنبل، اللي عملوا فيها إلها فوق مستوى رب العزة. اهلا وسهلا بكم احبتي ونرجوكم العصات القرآنية في قناة اهل القرآن وفي موقع اهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.